أحمال لشهداء الثورة السورية الأبطال الأحرار. سمعنا بهاليومين وقت ما قام السيد الرئيس أحمد شرع بزيارة إلى روسيا الكثير من الانتقادات. طيب يا أخي، أولا السيد الرئيس أحمد الشرع هو انصاب بإحدى الغارات الروسية على إدلب، والسيد الرئيس بيعرف أنه روسيا هي اللي دمرت وهي اللي قتلت وهي أكيد، لأنه رجل ثورة، يعني رجل قائد بالثورة وكان في الصفوف الأولى. طيب زيارته لروسيا بشان شو؟ اولا هو يعني تغاضى عن الجراح وراح لروسيا يا اخي، لحتى اليوم هو قائد دولة، ما بيمثل نفسه، بيمثل سوريا ومصالح سوريا. واليوم سوريا كدولة يجب أن تكون لها علاقات، وخاصة مع الخمس الكبار ومن ضمنها روسيا. بتفيدنا مجلس الأمن الدولي. في مثل شعبي بيقول لك كلب يعوي عليه معك ولا كلب يعوي عليك. بعدين روسيا هي بحاجة سوريا، ما نحن بحاجتها. اليوم أتوقع من ضمن الملفات المطروحة هي إعادة أعمار سوريا، وخاصة اللي دمروا الطيران الروسي. فحاج نقد للدولة وحاج نقد للسيد الرئيس أحمد الشرع. يا أخي السيد الرئيس أحمد الشرع مو راقد على كرسي ولا هو بصدد هالأمور هذه. شخص كان عمره 23 سنة، ذهب إلى العراق لنصرة العراقيين المظلومين، وتاريخه معروف يعني. والزلمة انسجن في السجون الأمريكية وهرب من السجن وإجا على سوريا، وكيف بسوريا قاتل وكان بالصفوف الأولى من القتال حتى تحرير سوريا. وأكيد هو مثله مثل خالد بن الوليد، يعني أنا هالشخص هذا بيذكرني بالشخصيات العظام. الله بعثه لسيد رئيس أحمد الشرع لسوريا، هي لتوحيد سوريا، لعودة سوريا عظيمة. فيا أخي علينا أنه نحن نكون معه بصفه، ما ننتقد. بعدين يعني أنتم مين اللي عم تنتقدوا؟ ولا أنا مين حد أحمد الشرع المقاتل الجولاني؟ نحن مين حده؟ شو قدمنا من التضحيات اللي جزء واحد من الألف من اللي قدمه أحمد الشرع وأبطال الثورة السورية وشهداء الثورة السورية. بعدين أي انتقاد للدولة أو أي انتقاد للحكومة وأي انتقاد للسيد رئيس أحمد الشرع، هذا أنا برأيي انتقاد لملايين دماء شهداء الثورة السورية الأبطال، الدماء الزكية. لما دماء ما تحررنا، لما دماء ما راح ننتقل النقل النوعية اللي انتقلتها سوريا. يعني اليوم انتقلنا من ميدان أنه هس الحيطان إلى دانات. اليوم نحكي أكبر مثال، ادخل على مواقع التواصل الاجتماعي بتشوف الانتقادات من شخص الرئيس للوزير لأي حدا. مين كان يحلم بيوم من الأيام كسوريين حدا ينتقد؟ تمام. بعدين يعني بنرجع لزيارة روسيا. هلا عندك الفلول بيشدوا ظهرهم بروسيا، القسديين بيشدوا ظهرهم بروسيا، جماعة الإجري ممكن يشدوا ظهرهم بروسيا. طيب نحن هلا إذا جبنا روسيا اتفاقيات وحطينا كشرطة عسكرية أو شرطة على الحدود مع الجولان، هل تستطيع يا ترى إسرائيل تقصف التواجد الروسي هناك؟ إذا نحن بدنا نحطها هي جدار حماية. تمام. اثنين، لا تنسوا كثير من الفلول على اتصال مع الجانب الروسي، الاستخبارات الروسية، فهذه معلومات أيضا توصلنا لنجيبهم من جحور واحد ورا الثاني. طيب يوم هجمة آذار بالساحل وهجمة الفلول، الغبي فينا اللي ما بيفهم شيء أبدا أبدا بيعرف أنه روسيا كانت وراء الموضوع، ابتزاز. طيب نطوي الصفحة يا أخي. أيضا موضوع قسد، يعني اليوم قسد ممكن تستقوي بروسيا. طيب نحن يا أخي نعمل علاقات كدول ندية، فهمت شلون؟ وبرجع بقول لكم انه روسيا هي بحاجتنا، ما نحن بحاجه روسيا. نحن بحاجه روسيا فقط كتقويه دعائم الدوله السوريه، يعني صفر مشاكل مع الجميع، مع الجوار، مع الدول العظمى بما فيها روسيا. يعني ممكن هلا اليوم اذا في قرار ضد سوريا مجلس الامن الدولي وكانت روسيا معنا بترفع حق النقد الفيتو. تمام. فرجاء اخوتي نكون مع الدوله ونثق فيها ثقه عمياء، والله ينصر هذه الدوله وينصر جميع المستضعفين في الأرض. وأنا برأيي أحمد الشرع هو هبة الله لسوريا، بذكرني بالقادة مثل ما قلت لكم، قادة تاريخ العظام
الفاتحين.